مسرحية ماكبث، تأليف ويليام شكسبير. الفصل الأول. المشهد الأول. أرض معشوشبة بقرب فوريس، إبراق وإرعاد. تدخل 3 ساحرات. من أين مجيئك يا أختي؟ كنت أقتل خنازير. وأنت يا أختي؟ كانت امرأة ملاح تحمل في حضنها كستناء وتقدم وتقدم وتقدم، فسألتها شيئا منه فطردتني قائلة: اغربي يا ساحرة، إن زوجها قد سافر إلى حلب ليكون ربانا بدجلة. سأركب الغربال مقلعة إليه، وسأعمل سحري كما يعمل الفأر نابه، قرضا قرضا قرضا. وهبتك ريحا عاتية. لك الشكر. وأنا أمنحك ريحا ثانية. أما سائر الرياح فهن لي، كما أن لي مراسي السفن وسائر الأماكن المرسومة في خرائط البحار. سأدعه جافا كالتبن، لا يعلق النوم ليلا ولا نهارا بأهداب جفنيه. حياته حياة الطريد المحروم، يظل يضعف وينحف ويذوب 9 أسابيع مكررة. 9 مرات يأبى القدر أن تغرق سفينته، ولكنها تستمر عرضة للأمواج بلا انقطاع. انظري ما بيدي. أرينا أرينا! إبهام ملاح قد غرق في يوم وصوله إلى وطنه. الطبول الطبول، ماكبث يقترب. 3 ساحرات متماسكات وراقصات. يدخل ماكبث وبينكو. لم يمر بي يوم أروع من هذا اليوم هولا وجمالا. كم المسافة بين هذا المكان وبين فوريس؟ وما هذه الخلائق الغثاث العجاف؟ باليات الجلود والأطمار، غريبات الحركات والأطوار. إنها ليست بإنسيات وإن مشت على الأرض. ألك حياة؟ أتجيبين السائلين؟ كأنني بك وقد وضعت أصابعك الجافيات على شفاهك الجافات. تدركين ما أقول؟ ما أشبهك بالنسوة لولا هذه اللحى. تكلمي إن تستطيعي الكلام. من تكونين؟ سلام يا ماكبث، سلام يا غطريف ولاية غلامس وسيدها. سلام يا ماكبث، سلام يا غطريف ولاية كودور وسيدها. سلام يا ماكبث، ستكون ذات يوم ملكا. بينكو مخاطبا ماكبث: أيها الهمام، ما لك تجف؟ وعلى ما ترتجف؟ أتخيفك أمثال هذه الكلمات على عذوبة موقعها من المسامع؟ أيتها الساحرات، ألستن أوهاما؟ أم أنتن ما نرى؟ لقد لقبتن رفيقي الشريف السيد الغطريف بألقاب الفخر، وتنبأتن له من آمال الملك بما أفاض على قلبه السرور والدهشة. أما أنا فلم تخاطبنني، فإن كنتن تستشرفن ما يحجبه الغيب وتعلمن البذر الذي ينمو من البذر الذي لا ينمو، فأجبن على سؤال رجل لا يرجو منكن الإحسان ولا يخشى منكن الإساءة. سلام سلام سلام. دون ماكبث وأعلى منه قدرا، أقل منه توفيقا وأعظم منه توفيقا. ستلد ملوكا ولن تكون أنت ملكا. فيا ماكبث وبينكو، سلام عليكما. البتي أيتها النواطق بغير إفصاح عما في ضمير المقادير، وزيديني بيانا.
أعلم أنني بموت أبي قد أصبحت غطريف جلاميس، ولكن كيف أستطيع أن أكون غطريف كودور في حين أن صاحب هذا المنصب والملقب به ما زال حيا في إقبال من داره؟ فأما أن أصير ملكا فذلك أبعد احتمال، وليس ما تنتهي إليه عقيدتي. أبيني إذن، من أين استنزلت تلك الأقوال المستغربة؟ ولماذا عرضت لي في هذه الأرض التي تطرقها الرياح تحيينني بأمثال هذه النبوءات؟ إني لا أتقدم إليك أن تجيبي. تتوارى الساحرات. للأرض نفخات كحبب الماء، وما تلك الأشباح التي رأيناها إلا من أمثال ذلك الحبب، بدت ثم بادت. إلى أين تراها عادت؟ إلى الهواء، وبينما كنا نحسبها أجساما إذ رأيناها ذابت كما تذوب الأنفاس في النسمات. ألا ليتهن أطلن الوقوف. أكانت تلك المخلوقات ها هنا كما شهدناها، أم نحن أكلنا جذعا من ذلك النبات المخدر الذي يحبس الأحلام ويطلق الأوهام؟ سيكون أبناؤك ملوكا. ستكون أنت ملكا. وقبلا غطريف كودور، ألم يقلنا هذا؟ بالحرف. من القادم إلينا؟ يجيء روس وأنغوس. ماكبث، لقد سر الملك بما جاءه من أنباء نصراتك، فما وقف على تفصيل فعالك بجيش العصاة حتى تنافس في نفسه العجب من بأسك والإعجاب بحسن بلائك، وحتى أخذته الدهشة فألقى السمع شهيدا صامتا. وتبين من أحوال ذلك اليوم وقوفك في صفوف النرويجيين الشجعان تنظر بلا وجل إلى صنوف المنايا التي أطلقتها عليهم يدك، كما تعاقبت به البرد تترى كالبرد، تذكره عنك في الحضرة السنية وتعرض معه آيات ذلك الدفاع عن الوطن. إنا موفدون إليك بما جاش في صدر ملكنا الجليل من الشكران، ومبشروك بأنه بالغ في إعلاء قدرك، فأزمع من غد زيارة قصرك. ثم أمرني بأن ألقبك بلقب غطريف كودور، فأذن أيها البطل المغوار أن أحييك بتحية هذا المنصب الجديد. عجبا، أيصدق الشيطان؟ إن غطريف كودور لحي، فلماذا تلبسونني كساء غيري؟ كان حيا، ولكن جاء الساعة نبأ قتله، فأضاع لقبه وحياته كليهما بحكم أوقعه عليه الملك لممالأته الأعداء على بلاده وثبوت الخيانة الكبرى عليه. بالأمس غطريف جلاميس، واليوم غطريف كودور، والآتي في الغد أعظم. مخاطبا روس وأنغوس. أحمد المليك إليكما حمدا سواء لتنزله إلى زيارتي وتفضله بالإنعام علي. بينكو، ألا تأمل أن يغدو بنوك ملوكا وقد وعدهم بالتاج من تنبأ لي بمنصب كودور؟ قد تحملك المغالاة في تصديق هذه النبوءات إلى ما وراء ولاية كودور، بل إلى التاج. ومن غريب ما تجيء به الأيام أحيانا أنها تجعل كلمة الصدق على ألسنة الأرواح المدلهمة، فإذا أظفرتنا ببعض المآرب الجائزة الصغرى دفعتنا من جرائها إلى الجوائز الكبرى. روس، أنغوس، يا ابني عم، أسر إليكما بكلمة. يختلون. نبوتان تحققتا، فكانتا فاتحتين سارتين لمأساة جعلت خاتمتها أريكة الملك. مخاطبا روس وأنغوس. شكرا لكما أيها السيدان. هذا النبأ الغيبي ليس بطالح ولا هو بصالح، إذ لو كان طالحا لما جاء صدقه في الأولى شبه ضمان على أنه سيصدق في الأخرى. أما أنا الآن غطريف كودور، ولو كان صالحا فما بالي تخالجني أمنية يقف لهولها شعر رأسي ويخفق من وجلها قلبي خفوقا يقلق الضلوع. لمشهد شيء أقل إرهابا مما يخلق الوهم، وإن فكري الذي لم تزل نية القتل فيه خيالا محيلا
ليثل مني عرش النهى ويزعزع في نفسي مملكة القوى حتى ليفل العزيمة ويغلب الآمال على النشاط للأعمال. فإذا أنا والحاضر عدم والمستقبل هو الوجود. انظر ما عرى صاحبنا من الدهشة. إذا أراد الاتفاق أن يجعلني ملكا ففي وسعه أن يتوجني بلا مسعاة مني. إنه ليلبس هذه المفاخر الحديثة كما تلبس الحلة الجديدة، ولا بد من كرور أيام حتى تستقيم الحلة على قوام لابسها. ليكن ما هو كائن، مهما تكفهر وجوه الليالي العصيبة فإن ساعة لتجيء، وأن الميقات لهو آت. سمعت من هذين النبيلين أن ملكنا دانكن لما عظم اغتباطه ببلائك في أعدائه واجتمع أركان الدولة حوله يهنئونه، قد منح كبير أنجاله مالكم ولاية عهده، فأصبح دوقا لكمرلن. فإليك أزف هذه البشرى. سرعان مقام هذا الحائل الجديد دون وصولي إلى العرش. مخاطبا بينكو: أي فرح بهذا الخبر العظيم، ولنعم الفتى هذا الذي أصبح الأدنى إلى الأريكة. لا ينبغي لازدياد المصائب أن تزيدني إلا مضاء عزيمة. أيتها الكواكب واري أنوارك لئلا تنفذ أشعتهن إلى خفايا مقاصدي، ولئلا ترى العين ما تصنعه اليد، ثم لا يحل حائل دون إنزال ذلك الخطب الذي تختلج العين فرقا من رؤيته. سأكتب منذ هذه اللحظة إلى قرينتي بما كان من هذه النبوة، فهي خير معوان الرأي والعمل. أي مكبث الشريف، نحن رهن إذنك. مثلكم من عذر، كنت أنقب في دماغ المضطرب عن بعض المنسيات. يا سيدي، سأنقش ذكر جميلكما في سجل أعيد عليه نظري كل يوم. هلم نلقى الملك، تفكر فيما جرى، حتى إذا نضج الرأي وجمعتنا فرصة سانحة تكاشفنا بما تكنه القلوب. ذلك إليك. والآن حسبنا ما كان. تعالوا يا أصدقائي. يبتعدون. المشهد الثاني: قصر أنفيرس. ليدي ماكبث تقرأ كتابا. لا أسأم قراءة هذا الكتاب. لقيتهن وأيقنت بعد اختبار أنهن صادقات، وأنهن يعلمن ما لا يعلم الناس. فلما استزدتهن بيانا توارين في الهواء، نبأنني أنني أكون غطريفا لكودور، فتم لي ذلك على إثر اجتماعي بهن، إذ جاءني رسل الملك ببشرى هذا المنصب، وتنبأن أيضا عن المستقبل، فقلن لي: سلام يا من سيكون ملكا. فلم أجد بدا من إبلاغ هذين الأمرين إلى خليلتي المحبوبة قسيمة مجدي، مخافة التباطؤ عنها بما لها من الحصة في المسرة العتيدة وفي المنصة السنية الموعودة. فإذا عرفت ذلك فاطويه في السريرة، وعليك السلام. أنت غطريف غلاميس وغطريف كودور، وستكون ما ذكرت المتنبئات، غير أنني لا آمن عليك طبعك، فإن فيه من لبن الشفقة ما يردك عن طلب غايتك. من أقوم طريق تتمنى العلياء وفيك مطمع، غير أنك فاقد المكر الذي يوصل إلى العلياء. مرمى نظرك بعيد، إلا أنك تبغي إدراكه من أطهر المسالك. تأنف أن تستبيح ما حرم من وسائل الالتماس،
ولكن لا تأنف من كسب غير المحلل. قلبك مولع بالحصول على تلك النعمة التي تناديك. هذا مأخذي فخذني، بيد أنك تخشى مباشرة الفعل الذي يؤدي إلى ذلك الربح، ولو فعله غيرك لما ساءك. فتعال لأفرغ في أذنك الحماسة والشجاعة، تعال لأزيل ببأس لساني ضعف نفسك، وأبدد الوساوس الدنيئة التي تعوق يدك عن غصب الإكليل الذهبي الذي تريد المقادير إرادة ظاهرة أن تضعه على جبهتك. يدخل الخادم. مولاي ماكبث، أليس في موكب الملك؟ قدم قبل الموكب ليكون في لقاء الملك حين وصوله، وقد جاء بهذا البلاغ غلام من أتباع مولاي، قتل دبته ركضا ووصل لاهثا منقطع النفس مبحوح الصوت. انصرف وأحسن علاج الغلام، فإنه آت ببشرى. يخرج الخادم. وهذا الغراب الذي ينعب وينعق إيذانا بحلول دانكن في فناء قصري هو أيضا مبحوح الصوت كذلك الغلام. إلي أيتها الأرواح التي توحي نيات القتل، جرديني من أنوثتي، أفعميني جفوة وقسوة من رأسي إلى قدمي، أقفلي في ضميري كل منفذ تنفذ منه الشفقة، لا تأذني للرحمة أن تلطف شرتي أو تكف يدي، حولي في ثديي لبن المرضع إلى سم نقيع، أسعديني يا جنيات الهلاك، وافدات من كل مكان تشهدن فيه بلاء وشرا. وأنت أيتها الليلة الليلاء أرخي علي من سدولك، وأتزري بكسف من دخان السعير، حتى لا يرى خنجري المسنون موقعه من الطعين، وحتى لا تدعي لمتطلع من الشعاع مسلكا ينظر منه ما تحت غطاء السماء فيرى أسرار جريمتي ويصيح بي: مكانك مكانك. يدخل ماكبث. أي جلامس العظيم، أي كودور النبيل، أي صاحب اللقب الذي سيكون أكبر منهما، إن كتابك قد نقلني على أجنحة الآمال إلى ما وراء الحاضر، ومحى الزمان إلا المستقبل. يا حبيبتي، إن دنكن لاهات. ومتى يبرح؟ يبرح غدا، هذا إزماعه. لن ترى الشمس طلعة ذلك الغد. إن محياك يا مولاي لصحيفة نقرأ فيها بعض عظائم الأمور، غير أنه لا بد من مخادعة الناس بالتشبه بهم، فليصحب لحظك ولفظك وإيماءك إقبال على الناس بالبشر وإكرام الوفادة. ومتى ظهرت للناظرين بمنظر الزهرة الطاهرة فكن الحية المختبئة دونها، لنلقى ضيفنا بنهاية الإجلال. ودع لي ما ينبغي فعله في هذه الليلة التي ستكون إلى آخر ليالي الدهر مبدأ تفردنا بالسيادة والسعادة. ها؟ أسمع البوق المؤذن بدنو الموكب. سنعود إلى هذا الحديث. تحققي من حسن الاستعداد في البيت. وهي خارجة. من الخطر أن يتكلم الوجه، فليكتم جبينك ما في قلبك، وأنا الكفيلة بالباقي. لو أن العمل إذا تم مضى ولم يعقب شيئا لكان الخير في الإسراع والخيرة في الواقع. لو أن جريمة القتل إذا اقترفت لم يكن لنتائجها لفتة سوء إلى مقترفها لكان الإفلاح في الإنفاذ. لو كانت ضربة القاتل لا تعقب أمرا في هذه الحياة الأولى لم أغليت قيمة الحياة الأخرى. ولكن إزهاق الروح إنما هو من الجرائم التي يماشيها عقابها في الدنيا. فمن سفك دم غيره عرض دمه للسفك،
ومن دس سما في كأس قضى العدل عليه قضاء لا مرد له بأن يعيد الكأس إلى شفتيه. الرجل هنا يعصمه مني عاصمان، قرباه لي وتبعيتي له، ثم هو ضيفي ويتعين له علي أن أقفل بابي في وجه من يبغيه بسوء، فكيف بي وأنا أطعنه بخنجري؟ على أن دنكن هذا قد تلطف في حكومته واعتدل في سياسته واستقام في سيرته، حتى أصبح لو امتدت إليه يد بأذى لوثبت فضائله من مكانها واثبت الأرواح العلوية من موطنها، تنوه بذكره وترتل بشكره وتثير نفوس القساة والرحماء على قتلته الرجماء، بل لهبت الشفقة أشبه شيء بروح الطفل ساعة مولده أو بأحد الملائكة الممتطين جيادا غير منظورة، وأبدت للناظرين شناعة تلك الفعلة، فاستمطرت عيونهم من الدموع ما لو صادف ريحا عاتية لأهبطها تحت وابله، على أنه ليس لي من باعث على قضاء أمنيتي سوى مطمع وثب إلى السرج فجاوزه بقوة دفاعه وهوى في الجانب الآخر. تعود ليدي ماكبث. أكل شيء على ما يرام؟ على ما يرام، ولم تبق إلا دقائق معدودات حتى تحل تلك الركاب في هذه الرحاب. يبدو لي أن نقف من هذه المسألة عند هذا الحد، فلقد جاد الرجل علي بمفاخر جديدة لبستها لبسة بهيجة أمام العالمين، ولا يهون على نفسي أن تعرى وشيكا منها، بل يجدر بي أن أستمر على لبسها زمنا وهي في رونقها. أكان سكرانا ذلك الأمل الذي داخلك حينا أم نام بعد ذلك؟ حتى إذا صحى بدا شاحبا كمدا كأنه يشعر بصغره دون عظم القصد الذي أقدم عليه. إن عقيدتي بعد الآن في حبك لا تزيد شيئا عما اعتقدته في مضائك. أتخشى أن تسمو أفعالك إلى رتبة آمالك؟ أتريد أن تملك ما تعده زينة الحياة الدنيا من غير أن ترقى في خاصة نفسك من مكانة الجبان الذي يدفعه الأمل ويمنعه الوجل، كذلك السنور الذي قيل إنه يحب الماء ويكره البلل؟ أرجو ألا تزيدي، أنا أجرأ على ما يليق بالرجل أن يعمله، فمن جرؤ على أكثر فليس برجل. إن كان هذا كل أمرك فما البلاهة التي حدتك على إبلاغ هذه النية؟ تلك النية حين عقدتها كنت رجلا، فلو أنفذتها وسما قدرك إلى أوج العلياء لما ازددت إلا رجولية. منذ هنيهة لم تكن الفرصة ولا الساعة بمسعدتين لك على ما ابتغيت، فأقدمت على إيجادهما لتحقيق إربتك. أما الآن وقد سنحتا بلا إبطاء فإن مشيئتك لتهي. لقد وضعت فأرضعت، فعرفت كيف تحنو الأم على الطفل العالق بثدييها، فوحقك لو عاهدت نفسي على مثل ما عاهدت عليه نفسك. لانتزعت رضيعي عن نهدي إذا هو باسم يرنو إلي، وهشمت رأسه قبل أن أحنث. لكن ما حالنا إذا لم نفلح؟ كيف لا نفلح؟ شدد عزمك إلى الشأو المطلوب، ندرك يقينا ما نشاء. متى رانا الكرى على عيون دانكن وآماله الإعياء من السفر، فسأسقي حاجبيه من النبيذ الممزوج بالعقاقير فوق ما يطيقان، فيسكران سكرا يفقدان معه الذاكرة حارسة العقل، فتتصاعد كالدخان، ويصبح رأس كل منهما كالإنبيق، فإذا ناما غريقين بالخمر نوما شبيها بالموت كان أيسر شيء علينا ودنكا في عزلته وانفراده أن نقضي عليه
كما نهوى، ثم أن نترك على ضابطيه علقا من الدم يثبت بلا ريب أنهما هما القاتلان. لا تلدي إلا صبية ذكورا، لأن الفطرة الجافية التي فطرت عليها لا ينبغي أن تنتج غير الفحول. إنا إذا فرغنا من تلطيخ ذينك الحاجبين بالدم واستخدمنا لماربنا خنجريهما، فمن ذا يشك في أن تلك الجناية إنما هي من صنع أيديهما؟ ومن ذا الذي يخطر على باله غير ذلك حينما نجهر بالأهوال ونجهش بالبكاء أسفا على موت الفقيد؟ يسمع معزفا. هذا هو المعزف المؤذن بوصول الملك. هلما نتلقاه بوجه صاف، فإن خدع الظواهر هي خير ما تخبأ به مفاسد الضمائر. أما أنا فقد نويت فأمضيت، وسأعمل كل قوى جسدي وقلبي لتحقيق هذه الأمنية الرائعة. يتجه نحو الباب، فإذا الملك يدخل ومعه بينكو، لينوكس، مالكوم، روس، أنغوس وحشم. لا تعجب من مفاجأتي، فقد نسيت شيخوختي أو تناسيتها حينا، وأسرعت لأدرك الليدي ماكبث وقرينها النبيل قبل أن يحملا مشقة السعي للترحيب بنا. لقد تفضلتم يا مولاي نهاية التفضل، وما من مشقة نحملها في السعي لخدمة جلالتكم إلا نعدها راحة لنا وغبطة، وحسبنا شرفا وتيها على الزمان وأهله تشريفكم هذه الدار بزيارتكم المنيفة. كل إكرام يسير في جنب ما قام به ماكبث من جلائل الأعمال لخدمتي وخدمة بلادي بالصدق والأمانة. مخاطبا ماكبث: يا ابن عم النبيل، لقد عددت إبطائي عن مكافأتك تفريطا شديدا مني في حقك، على أن ذلك الإبطاء إنما جاء من فرط إسراعك في متابعة النصر بالنصر، فلم يتسن للجزاء الجميل أن يلحق بك. ليكفك مني أن أقول إن ما لك علي من الدين الآن لا يفي به كل ما على الأرض. الخدمة المؤداة بالولاء المحتوم إنما تكون مكافأتها معها، وما على جلالتكم إلا أن تسمحوا بقبول ما نقوم به من الواجب المقضي لعرشكم وللحكومة. ومهما تعظم الأعمال التي تصدر منا فإن هي إلا أدنى ما يجب إخلاصا لكم وتأييدا لمجدكم. حبا لك وكرامة لقد غرستك وسأتعهدك حتى تبلغ الغاية من النمو. أما أنت أيها الشريف بينكو، ولا تقل قدرا عن ماكبث، فإني أنوه بعالي صفاتك وأقبلك من قلبي. إن فرط السرور ليوشك أن يبكينا. أيها الأبناء والأهلون والغطاريف الأقربون إلينا، اعلموا أننا جعلنا منذ أمس كبير أنجالنا مالكولم وليا لعهدنا، وإن آلاءنا عليه وعلى كل من يستحقها منكم ستملأ صدوركم بالكواكب وآفاقكم بالأنوار. مخاطبا ليدي ماكبث: أيتها المضيفة الشريفة، إن الغرام ليكون في أكثر أمره عذابا، ولكننا نستعذبه لأنه هو الغرام. وإنما أذكر لك هذا لأعلمك كيف تحمدين الله إلينا على ما حملناك من العناء والكلفة. لو جعلنا خدمتنا لجلالتكم أضعافا مضاعفة لما كانت أدنى شيء بجانب الشرف العظيم الذي أوقرتم به كواهل بيتنا. فإذا أضفنا إلى هذا الفخر ما استجد من إحسانكم إلينا بالألقاب الجديدة، لم تكفي الأدعية كلها لوفاء بعض ما لكم علينا. أيتها السيدة النبيلة، إني لمليء بالسرور. ائذني بانصرافنا عنك هنيهة،
حتى لا يكون مني ومن هؤلاء السادة إسراف في وقتك النفيس. ينصرفون. مسرحية روميو وجولييت، تأليف ويليام شكسبير. الفصل الأول. المشهد الأول. يدخل كابوليت باريس وخادم. إن مونتاغو مسؤول أيضا مثلي، والعقوبة علينا بالسواء، ولكني لا أظنه يصعب علينا ونحن في هذه السن أن نقطع دابر الفتنة ونعمل على استتباب الأمن والسلام. كلاكما عظيم الشأن، وإن ما يؤسف أن تكونا قد عشتما كل هذا الدهر الطويل على خلاف وعداء. ولكن قل لي يا سيدي، ما رأيك في خطبتي التي عرضتها عليك من قبل؟ ليس عندي ما أقوله إلا ما كررته ورددته، وهو أن ابنتي حديثة السن لا تعرف شيئا عن أمور هذا العالم وأحواله، ولم تجتز بعد 14 من العمر، فلا يصح أن نعدها قد نضجت واستوت إلا بعد انقضاء 2 عام آخرين. كم من فتاة أصغر من ابنتك سنا قد أصبحت اليوم أما هنيئة سعيدة، ولكن كم من فتيات بكر أهلهن بزواجهن فلم يلبثن بالزواج الباكر أن ذوين وتشوهن. ولقد سلبتني الحياة كل آمالي، فلم يبقى لي سواها من أمل، فهي اليوم عزائي الوحيد من دنياي، على أنه ليس من بأس في أن تتحبب إليها أيها الكونت المهذب الرقيق الحاشية، وتعمل على اكتساب قلبها والتودد إلى نفسها، فإن إرادتي ليست إلا جزءا من رغبتها ورهن موافقتها ورضاها. وسأقيم الليلة في دار حفلة سنوية أعتدت في كل عام حينما يدور الحول إقامتها، وقد دعوت إليها ضيوفا عديدين ممن آنس إليهم وأخصهم بمودتي، وإني لمرحب بك أكرم الترحيب. أيها الخادم، اذهب يا هذا ووزع الأوراق على المدعوين. لقد قال لي اذهب وزع هذه الأوراق على أصحابها، ولقد قيل قديما إن كل إنسان خلق لما يسر له، فالإسكافي لأحذيته، والحائك لمقصه وخيطه، والصياد لصنارته وشبكته، والرسام لألوانه وريشته. ولكني أرسلت إلى أناس لا أعرف أسماءهم، فما من حيلة أمامي غير أن أفزع إلى القارئين الكاتبين، والحمد لله أنا ذا أرى قوما قادمين من هذا الطريق. ويحك يا رجل، لا يطفئ النار المتأججة سوى نار غيرها، ولا يخف ألم إلا بألم مثله أو أشد منه إيلاما. أحسب اللصقة في ذلك أفضل دواء. في أي شيء تقصد؟ في علاج ساقك المكسورة. عجبا يا روميو، هل جننت؟ لم أجن، ولكني مشدود الوثاق أكثر من سجين، متروك بلا طعام، مضروب بالسياط، معذب ذليل مسكين. مرحبا يا قوم. مساء الخير أيها الخادم. أرجوك يا سيدي، أتستطيع القراءة؟ أجل، أستطيع قراءة حظي في تعاستي وشقائي. ربما قد تعلمت ذلك من غير كتاب، ولكن أرجوك أتستطيع قراءة ما تراه مكتوبا؟ أجل، إن كان لي بالكلمات والحروف واللسان علم. إلا عليك يا سيدي، عن إذنك. انتظر يا هذا، إني أقرأ. هات ما عندك. تفضل. السنيور مارتيفيو وقرينته وبناته.
الكونت أنسلمي وشقيقته الجميلات، السنيورة أرملة الكونت فيرتوفيو، السنيور ملاشنتيو وبنات أخيه الجميلات، ماركوشيو وشقيقته فالنتين، عمي كابيولت وبناته، ابنة أخي الحسناء روزالين، والآنسة ليفيا، السنيور فالنتينو وابن عمه تيبالت، ولوسيو والحسناء هيلينا. إنه في الحقيقة لحفل رائع، ولكن خبرني، في أي مكان سيكون اجتماعهم؟ فوق. أين؟ إلى العشاء في دارنا. دار من؟ دار مولاي. لك حق، كان أولى لي أن أسألك عنه أولا. إن مولاي هو الشيخ السيد الغني الكبير كابوليت، فإن لم تكن من عشيرة مونتاغو فتفضل عندنا، تفضل. عن إذنكم. ستذهب الحسناء روزالين التي شغفت بحبها إلى هذه المأدبة السنوية، وستحضرها حسنوات فيرونا، فما عليك إلا أن تحضرها لتقارن بينها وبين الأخريات. وأنا الكفيل لك بأن نتبين أن طائرك ليس سوى الغراب قبحا. عجبا، وهل في هذا الكون حسناء أجمل ممن أحب حسنا؟ إن الشمس البصيرة ما طلعت على أجمل منها. إنما رأيتها حسناء لأنه لم يكن ثمة حسناء أخرى بجانبها، فاستوت لديك في العينين حلوة فتانة. إني إلى المأدبة لذاهب، لا لكي أرى الملاح، ولكن لكي أستمتع ببهاء التي غادرتني من الفؤاد سليبا. إذن هلم بنا لنستعد لحضور الوليمة في هذا المساء.